هجيب عربيه مستعمله بسعر ما يوازي 70 و80% من سعر العربيه جديده، انا اجيب جديد افضل. معلش، عربيه فات عليها 10 سنين، موديل 2015، هي زيرو و20، الفرق ما بينهم 20% او 30% في السعر. بيتعرض ده، بشوف عربيات 2015 سعر ما يوازي 70 و80% من سعرها 26. مش منطقي اجيب عربيه فاتحه بقها وعدى عليها 10 سنين سعر قارب لل 80% من سعر العربيه الزيرو. عشان في ناس كتيره قوي من التجار او حد يعرض عربيته هيزعل مني. احنا يا سيدي للخليج، شوف العربيه اللي هي موديل 2015 تلاقيها ربع ثمن العربيه ال 2026. نفس النوع العربيه 2015 بربع ثمن العربيه 2026. احنا هنا حتى مش محصلين نص ثمن العربيه، احنا هنا بنتكلم في 70% من ثمنها و80% من ثمنها. انت كمستهلك او كحد بتركب عربيه مستعمله ما تشتريش عربيه بسعر 70 او 80% من سعر العربيه موديل السنه. انت لو اشتريت، التاجر ده او اللي بيبيع عربيته خلاص هيعرف، هيقول ان هي خلاص كده ده سعرها. كمستهلك انت اللي بتشتري، انت اللي بتثبت السعر. لو وقفت بالشراء وقلت لا مش هشتري بالرقم ده، هشتري زيرو افضل، او هصبر لحد ما اكمل بقيه المبلغ واجيبها زيرو، بتاع المستعمل هينزل بالسعر عشان خاطر يبيع ويخلص. رايي العربيه اللي عدى عليها 10 سنين تتاخد بربع ثمنها زيرو. يعني نفس نوع العربيه موديل 2015 تبقى بربع ثمن العربيه 2026. الكلام ده رايي، ما بتكلمش بارقام واقتصاد، ده كلام ده رايي ويحتمل الخطا والصواب. اتمنى من الناس ما تزعلش مني، الناس اللي هم اللي بيبيعوا او التجار. دلوقتي واحد يقول لي يا ايمن يعني انت لو معاك العربيه هتبيعها بربع ثمنها، هي المفروض ما تتباعش اكتر من كده. يعني انا مش هحط نفسي مكانك لان انا مش مكانك، هي مش هينفع تتباع اكتر من كده. المشكله بقى ان في ناس بتشتري، واللي بيشتري ده هو اللي بيخليها تثبت على السعر ده. عربيه بقى لها 10 سنين بتتباع ب 80% من سعرها الزيرو، فده ما يرضيش ربنا. انا معايا العربيه واحط نفسي مكانك ونبدل الكراسي، لا مش هبيع بالرقم اللي انت بتبيع بيه حتى لو هخسر، عشان ما ثبتش، ما تبقاش سنه في السوق خلاص ان ده سعرها. العربيه برضو مش اصل كالذهب مثلا والارض. العربيه سلعه استهلاكيه، طبيعي ان سعر العربيه يتغير مع سعر الصرف، زي اي سلعه استهلاكيه بتتغير برضو مع سعر الصرف، ده عادي، ده طبيعي جدا. بس انت بتتعامل معاها كاصل، زي مثلا ارض شريت، بيت شريت، ذهب. فلا، العربيه قطعه استهلاكيه بتستهلكها،